مرحبا بكم. واللي ما يعرفش عمي روبرتو كي جيتي كشده ما يعرف والو. ما يعرف والو. هذا c'est تحية عمي روبرتو وتحية ناس تيكجدة. والله راه هذا c'est clair والله. صح عندك ايجو عالي يا والله عرفتي sérieux je te parle. الله يبارك. اللي ما يعرفش روبرتو ما يعرفش تيكشدا. Bon دوكا رايحين لبوفاريك. بوفاريك نرفدو صاحبنا زكي. زكي يستنى فيا وقال لي نستنى فيك عند دخلة تاع بوفاريك. دوكا نروحو نرفدوه باش يجي معنا ان شاء الله تيكشدا. جا صاحبي زكي اللي قلت لكم عليه. السلام عليكم خوتي. بعد معاناة طويلة في الدخلة تاع بوفاريك، circulation كحلة راهي. دوكا direction تيكجدا ان شاء الله. تيكجدا 8:15. تيكجدا 8:15. علاه لا لا. للدخله تاع تيكجدا الله يبارك. انا pour moi الله يبارك. واش رايك زكي؟ واعرة بزاف. واش غتجيب لنا صاحبي؟ كاش الخبز. اسمع، اذا ما كاش الخبز غير ما كان له. باينة. المهم نشوف شوية فرماجه كذا منه. روح اللي ما تحبش ال vanille روح. C'est pas rappeur جنبو. C'est pas rappeur. C'est bon. 49 500. عود 100 دولار. 100 دولار. الله يحفظك خويا يعطيك الصحة. كنروحو نجيبو الخبز خويا زكي، على بالك بلي ما كاينش الخبز. كاين problème كبير في تيكجدا راهو ما فهمتش علاه. Bon ها هيك تيكجدا، ها هيك تيكجدا. هاي ال zoom، هاي ال zoom. صح. واو لا لا خوتي اقسم بالله غير بلاصة بزاف شابه. تيكجدا ما كنتش كاع دايرها باللي هكا، بلاصة بزاف واعرة. كيفاه؟ ما كنتش حاطها هكا. ها والله بسمعني يا والله بسمعني باش قلت عاود لهم. والله ما كنت حاطها هكا. شابه بزاف. شغل ما تشبه لا شريعة ما تشبه حتى بلاصة واحدة اخرى. وصلنا لهنايا بصح شوية مغلوقه طريق. الكرارسم يجوزوا، راهم هنا يجوزوا بصح يوصلوا لواحد البلاصة اللي هي كات، ها هي هنايا الطوموبيلات راهم مغلوقه، سما دوكا راهي تلفه، يعني حبسوا هنايا ونكملوها à pied. يا والله ما راني عارف ها واش نديرو. نافونسيو شوية صاحبي ونكملوها à pied. وين تقاري الطوموبيل؟ كيما حابسين الناس. خلاص. حبسنا هنايا والله غالب، بس قال لك ما كاش وين تروح، وانا شابين قارينا هنايا، دوكا نروح نطلعو à pied. دوك الفيستا صاحبي. هذا جاي يحررها هذه تيك شدور. شحال من فيستا لابسها اخي زكي؟ زوج كبار. يا ودي غير قولوا راهي مغلوقه، هذا راني قلت لك راهي مغلوقه. ما ياخذش الرياضي يولي كيما الناس دابا. هاهم كامل غارقين لهيه. فهمت انا هذه الدولة كيفاش بلاصة كيما هذه ما يسرحوش الطريق. وشنو اللي صافي plaisir؟ كاين وسائل تسلية في ديك الكتاب. مليحة ولا غير مليحة؟ انا ولا غير راني مستمتع صراحة. هادو راهم يمونطيو في السناسل. ايه بس خلاص تخلي الثلج. لا ندخل l'essentiel. دوكا واش نديرو خويا زكي؟ دوكا المؤونة خاوتي، دوكا الفطور والامام، عندنا 200 بالجوع. هاي زكي شوية افسخ افسخ. صح البرد راهي خويا، جبت لها شي هنا كاع. ايه سيداتي هكاك ديري سيداتي، دوك نفتحوا الخبز سيداتي. ايه سيداتي ما ديري شوية كاشير. صح سيداتي نفتوا ال cachère bien sûr. bloque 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 على فيسبوك، bloque على انستغرام. صح اكد لي خاوتي ال bloc تاع الفرماج. خويا كليت زبلك، هذه هي كليت زبلك. بدات لي ابدا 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 ابدا. و les gens اللي يجوا لهنايا يرحم باباكم، خيرنا البلاصة نقية ليكم، بلاصة كيما هذه، endroit كيما هذا، والله غير ما تستاهلش كاع الوسخ. ça fait plaisir. هذه هي يا خو لازم. bon ال cachet داك ما ترميهش. Normalement ما نسينا والو ان شاء الله. سبلاو هنايا دوك نشوفو كاش بلاصة نرمو فيها ونروحو. رانا على بعد 2800 متر على سطح البحر. ونحسب لنا 1000 وشوية. البرد هذا anormal. البرد هذا واعر فيستاتو من جنب. الله يبارك الله يبارك، بلاصة شابه. وفطرنا دوكا في الشباب. صور بلاصة هذه. صورها صورها. صح اقسم بالله راني نعاني هنايا، ياك رجلي نهبطها راهي تروح 3 متر لتحت. هاي الناس الله قايمة. ربي يحفظك الحاج. اضربوا الحاج اضربوا، لا غير تضربوا الحاج. كما دوكا normalement راهي انتهت الرحلة تاعنا ازاكي، c'est bon. طلعنا شفنا تيكيش كيفاش دايرة، عرفناها هكذا منها، فطرنا. الجهة هذه قال لك بعيدة ما كاش. Normalement c'est bon ازاكي، وين نروحو؟ نروحو للمنزل. المنزل ينادي ان شاء الله، parce que دوكا c'est bon شفناها تيكش كيفاش دايرة هكذا، فطرنا ريحنا عرفنا بلايص شابين. كان بصح كاين شوية نقائص في تيكش دا. العفسة العيانه شوية هنايا c'est que ما كاش اللي قايمين بها بلاصة كيما هذه. لا غير جنة فوق الارض. انا صراحة مش راني مامن باللي هذه راهي في الجزائر. ما تبيعناش الحاج وحده. الله يحفظك عمو الحاج. شحال هذه؟ مليار و40 دور. ولا غير sérieux؟ عطيني مليار و40. حاب يحشيني حاب يحشيني. شحال هذه عمو؟ ولا غير sérieux؟ الله يبارك. ولا غير شابه؟ لا ولا غير شابه. صح ونحبط. وكيفاش نحبسها؟ صح روح حتى الفوق. صح طلع منه ودير طريق حتى هذاك اليابس وروح. ها يا سيدي بطوني. تحيا الباطل تحيا الباطل. طبعك هاكا. Ski club هذاك هو الحطه. حرق فما انا. شوف هادوك عمك روبرتو، انا هو روبرتو معروف international، فهمت كيفاش؟ الله يبارك. C'est nous qu'on a créé club de ski au niveau شريعة. هاي صطافه كاع اللي تلقاه باشير اللي تلقاه تاع ski اللي يديروا ski في المشاريع. حبسوها دوكا ولا شغل ولاو يخدموا بها، ما ولاش معاك يديروا هكا هواية ولا؟ كل والله. والله لا يوم يجيو لهنا ال week-end اخي نديروا les compétitions هنايا. Avec عمي روبرتو. Selfie avec عمي روبرتو. Selfie ça marche. في منطقة تيكجدة. Très bien très bien. عطيني نشوف عطيني نشوف ال vlog. وكيف الناس اللي يشوفوا فيك دوكا واش تقول لهم؟ انا مع عمي روبرتو. عمي روبرتو قال لك هو ancien انا في المنطقة تيكجدة. الله يبارك. يعمرك. او des anciens animateurs de ski تاع تزحلق على ثلوج الجبال bien sûr. الله يبارك. وتسلق الجبال bien sûr. Tu vois. Ben, on est des anciens au niveau de la montagne, au niveau de Tikjda, Talaguilef, Shria. On est des anciens. لا لا الله يبارك. ومتشرفين كي عرفتك عمي روبرتو. خويا مرحبا بكم. واللي ما يعرفش عمي روبرتو كي جيتي كجدة ما يعرف والو. ما يعرف والو. هذا c'est تحية عمي روبرتو وتحية ناس تيكجدة. والله راه هذا c'est clair والله. صح عندك ايجو عالي. والله عرفتي sérieux je te parle. الله يبارك. اللي ما يعرفش اللي ما يعرفش روبرتو ما يعرفش تيكجدة. روبرتو هو اللي حاكم تيكجدة. ماشي حاكمها ولي تيكجدة ولد المنطقة. ونعرفوا كاع بلايص، نعرفوا المنطقة، نعرفوا. معليش الله يحفظك ربي يطول في عمرك. وسلمنا على ناس تيكجدة. عطا يبكي لي معاه.